أهلا وسهلا بيكم يا شباب في الحلقة الرابعة من سلسلة الثانوية العامة. النهاردة بقى جايين نتكلم عن حاجة مهمة جدا، ألا وهي إزاي تذاكر بذكاء مش بالكم. ناس كتير بتقعد بالساعات تذاكر وتحفظ وفي الآخر تلاقي نفسها مش فاكرة أي حاجة. السر بقى مش في الوقت اللي بتقعده خالص قد ما هو في الطريقة اللي بتذاكر بيها. أيوة، فخلونا النهاردة نعرف ازاي نراجع بطريقة فعالة تساعدنا نفتكر ونفهم مش بس نحفظ. يلا بينا نبدأ. النقاط اللي هنتكلم عنها النهاردة وهي: أول حاجة التكرار الذكي، تاني حاجة الخرائط الذهنية، تالت حاجة وهي الأسئلة والتدريب أهم من الحفظ. أول حاجة معانا التكرار الذكي. التكرار الذكي ده مش إنك تحفظ الحاجة 5 مرات كده ورا بعض، ده اسمه حفظ عادي وممكن تنساه بسرعة. التكرار الذكي يعني إنك تذاكر المعلومة مرة وبعدها بيومين تراجعها تاني وبعدها بأسبوع تراجعها للمرة التالتة، وهكذا. العقل بيحب كده لأن كل مرة بتراجع فيها أنت كده بتثبت المعلومة أكتر جوه دماغك خلاص، وبتبقى موجودة في الذاكرة الطويلة مش القصيرة. يعني مثلا لو ذاكرت درس النهاردة ما تضغطش نفسك بقى تحفظه كل مرة واحدة، ذاكره مرة كويس وسيبه وبعدها راجعه تاني في وقت انت محدده في الجدول بتاعك في البلان اللي انت حاططها لنفسك الخطة. وعلشان التكرار الذكي يبقى فعال حاول بقى كل مرة تراجع فيها تستخدم طريقة مختلفة، مرة تسأل نفسك، مرة تشرح لحد، مرة تلخص. كده هتحس ان المعلومة بتثبت خلاص وبتبقى معاك في الامتحان جاهزة. تاني حاجة معانا الخرائط الذهنية. يعني ايه؟ الخرائط الذهنية دي يا سيدي هي من اقوى الادوات اللي ممكن تستخدمها في المراجعة. بدل بقى ما تكتب الكلام كله زي الكتاب، لا، اعمل رسمة بسيطة كده. تبدأ بكلمة أو عنوان كده في النص وتطلع منها خطوط زي فروع الشجرة، وكل فرع عليه نقطة أو فكرة رئيسية كده أنت محددها لنفسك. يعني مثلا هندي مثال فور إكزامبل، لو بتراجع درس في الجغرافيا تكتب كده في النص الزراعة في مصر وتبدأ تطلع منها فروع: العوامل الطبيعية، العوامل البشرية، المحاصيل، المشكلات. كل فرع تحته كده كلمتين تلاتة بيشرحوا الفكرة. فالطريقة دي بتساعدك تبص على الخريطة في دقايق كده وتفتكر الدرس كله خلاص. ودماغك هي أصلا بتحب الصور والتقسيم أكتر من الكلام الطويل بقى والرغي. ولو انت كمان كل فرع بلون، انت كده بتساعد عقلك انه يربط المعلومة بالشكل واللون، فبترجع تفتكرها أسرع في الامتحان. تالت واخر حاجة معانا بقى الاسئلة والتدريب اهم من الحفظ. واحدة من اكبر الغلطات اللي بنعملها اننا نحفظ الدرس كله زي ما هو كده ونفتكر ان كده احنا تمام وزي الفل، بس وقت الامتحان نلاقي سؤال مش عارفين نجاوب عليه رغم اننا بنكون حافظينه كويس جدا. الحل انك تذاكر من خلال الاسئلة. يعني اول ما تخلص مذاكرة درس على طول يعني اقلبه لمجرد equations. اسأل نفسك لو أنا المدرس كنت هسأل إيه، أو افتح امتحانات بقى أو حل يعني امتحانات سابقة وتشوف إزاي الأسئلة بتتكرر. كل ما تحل أكتر كل ما دماغك هتتعود خلاص تفكر بالطريقة اللي هيجي بيها الامتحان. وكمان لما تغلط المعلومة صدقني بتثبت أكتر، لأنك مش هتنسى الغلط أو الغلطة اللي أنت أو غلطت فيها دلوقتي وأنت في البيت، فمش هتنساها في الامتحان ان شاء الله. فخلي دايما اخر جزء من مذاكرتك هو حل، سواء بقى من كتاب المدرسة او من الملازم او حتى انك تكتب الاسئلة بنفسك. التمرين هو اللي بيخليك مطمئن ومركز في اللجنة. وفي النهاية كده نكون خلصنا الحلقة الرابعة. افتكر انك مش لازم تذاكر كتير لكن لازم تذاكر صح، ودي الفترة اللي لازم تركز فيها على الجودة مش الكمية. ان شاء الله في الحلقة الجاية الحلقة الخامسة هنتكلم عن اليوم اللي قبل الامتحان كده، وهنجاوب على اسئلة مهمة جدا جدا زي: تراجع ولا تريح، تنام امتى وتصحى امتى، وتاكل ايه وتبعد عن ايه. ما تنسوش بقى تعملوا لايك وفولو وتسيبوا اي سؤال او تعليق تحت الفيديو. شدوا حيلكم يا شباب، الثانوية العامة ولسه قدامنا حلقات اقوى. اشوفكم الحلقة الجاية. سلام.